ازيكم؟ معاكم الشيف بطوطة. النهاردة هنعمل قنبلة بيتزا. بصوا البيتزا تورتة، حاجة من الاخر، حصريا مع الشيف بطوطة. يلا اشتركوا علشان لسه في وصفات كتير، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك. تعالوا بقى نفتح قنبلة البيتزا بتاعتنا دي. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين يا جماعة؟ الله الله الله، يتقص بالمقص كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله، حاجة تحفة، الشغل فاخر من الآخر. ندوق بقى مع بعض الحاجات الجميلة دي. أول حاجة نحضر العجينة. عندنا 3 كوبايات دقيق خاص بالمعجنات، عندنا أقل من ربع معلقة صغيرة محسن خبز، نص معلقة صغيرة ملح، عندنا معلقة كبيرة خميرة فورية، عندنا 3 معالق كبار سكر، ونقلب المواد الجافة مع بعض. عندنا كوباية لبن حليب ساقع، وعندنا ربع كوباية زيت عباد الشمس، ونعجن كويس ونكمل السوائل بمية. تمام. ادي العجينة بتاعتنا اهي، ما شاء الله، فيها تلزيقة بس خفيفة، يعني حاسة انها اكنها حاجة مسكرة مثلا وبتلزق في ايدي. تمام اهي. هي ما خدتش مية كتير، يعني يمكن خدت معلقة مية زيادة كوباية اللبن، فراعوا ان انتوا ما تحطوش المية الا بالراحة علشان نوع الدقيق بيختلف. تمام. ايدي بقى فيها زيت كده اهو، وهغطيها واسيبها تخمر لمدة نص ساعة. بعد ما سيبنا العجينة بتاعتنا لمدة نص ساعة، ما شاء الله خمرت بالشكل ده، ايدنا بندهنها زيت. بسم الله. ونطبق العجينة كده على بعضها، وندهن زيت كمان على الوش، ونغطيها ونسيبها تخمر نص ساعة كمان. بعد ما سيبنا العجينة تخمر للمرة التانية، بسم الله الرحمن الرحيم، بنفردها بقى.
عندنا صينيه، انا مستعمله صينيه من اللي هي بتتفتح من الجنب دي، تمام، علشان بس اسهل ان انا اطلعها. وادي العجينه بتاعتنا اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنشد العجينه عليها بالشكل ده، وما تشغلوش بالكم بالزيادات، تمام. عندنا جبنه موتزاريلا. بسم الله الرحمن الرحيم. بنحطها كده. عندنا جبنه رومي. بنريحها بس كده اهو، تنزل معانا. عندنا خضار مشكل، فلفل والوان وطماطم. طبعا الحشوات دي بقى براحتكم يعني، بس الاساس فيها الجبن. عندنا سلامي متقطع قطع. عندنا زيتون اخضر. بنريحها من الجناب كده اهو، عشان تنزل معايا بالراحه. ونبتدي نظبط الجناب بتاعتنا كده. ونوزع الحشوة بتاعتنا. بنثبت العجينة ونريحها كويس على الحروف، ونبتدي بمقص نقص العجينة الزيادة دي. تمام. نبتدي بقى كده نظبطها بس كده ونلزقها كويس. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعدين نكمل الجبنة الموتزاريلا، نوزعها بالشكل ده عليها كده. دي بيتزا جبارة يعني من الآخر اهو، قنبلة فعلا. تمام كده. عندنا هنشغل الفرن بتاعنا على درجة حرارة 180. الرف طبعا في النص، صينية مية على سقف الفرن من تحت. وهنفتحه دلوقتي عبال ما هي تريح معايا. يعني انا لسه هفتح الفرن واسيبه ربع ساعة، وبعدين ادخلها ونرجع نكملها مع بعض. بعد ما سيبنا البيتزا بتاعتنا في الفرن على درجة حرارة 180 وابتدت تاخد لون خفيف كده والجبنة معايا ساحت، هنبتدي بقى نحط دلوقتي صوص البيتزا. وصوص البيتزا ده انا هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. بسم الله الرحمن الرحيم. ندهن كده بالراحة.
تمام كده. انا شلت الحلقه، الاطار اللي بيبقى حوالين الصينيه ده انا شلته. تمام. بعد ما شكلنا البيتزا بتاعتنا هنرجعها الفرن تاني على درجة حرارة 170. لو الفرن حامي تبقى 160، لو الفرن كويس يبقى 170. تمام، لحد ما نكمل سواها ونرجع نشوفها مع بعض. ما شاء الله ما شاء الله، ادي البيتزا بتاعتنا بعد ما خرجت من الفرن. تورتايه بمعنى الكلمة، تورتايه. ولما تتقطع هتطلع لنا قنبلة جبنة تحفة. ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تعجبكم. وما تنسوش لايك للفيديو، واللي لسه ما اشتركش في القناة بسرعة يشترك علشان لسه في وصفات كتيرة مع الشيف بطوطة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.